يلا بالسلامات ما فيش اخوات وفرقوني لو عايزين تشوفوني فتعالوا بالصراحة طول ما في الروح عمري ما حاجة تجرحني فيكوا الدخلاوي عدت الاوقات وعمرنا طال الفاضي جوه مني جراح ومش مرتاح ومش راضي كل ما افرح يوم الاقيه موت حاسدني من في وقت السيد ابو ليه ارض الطبيض والفرسان ارض الطبيض والفرسان القواد مقفوله روحي مقفوله نفسي اموت عشتي مش مقبوله من جوايا انا مجهود اصحى كله كلام ما شفت تمام يقدرني يا اللي بعت زمان تعيش ندمانه تخسرني ايوه انا التلفانه من خربان تلاشوني لا ماليش عنوان في اي مكان تقابلوني يلا بالسلامات مفيش اخوات وفرقوني بكره تيجي وانكركوا اصل مسلكوا تحتاجوني ناس كتير متخاف ومتشوق بيستقبل نفسي اشوف مظبوط ولو الموت يجي يسندل طول حياتي محفوظ عايش بجاموس ومتعذب والدماغ شغاله والرجاله بتحسب والدماغ شغاله والرجاله بتحسب اهلي وحبايبي هما في الدور مش باينين المصلحه بس موجودين احلى مسا على الدعمات مسحه واقفه من المحمول لسه يغير لو اصول اللي داير مش معقول اللي مني دبعني خلاص اللي مني دبعني خلاص بنت اشوفها معايا بس كفايه تاني هي ليها عيوني اخدت لوني وحناني انت كل العالم وضحكتك بتفرحني طول ما في الروح عمري ما حاجه تجرحني طول ما في الروح عمري ما حاجه تجرحني يا اللي حبك موت شفتك اتسرقت شكلي فيك عشاق يلا نخطف وادي كانت شواد وداع يا دنيا وداع على اللي باع وما كملش الحياه لو مين ومن غيرك دي هتمشي سلام يا حب سلام معدش غرام مفيش راحه لو عايزين تشوفوني اتفضلوا بالراحه لو عايزين تشوفوني اتفضلوا بالراحه مفيش مط مفيش وسطولة قلبك ميت تمسك مصلر اللي حتنام جنب الدورة انفراد وسقف مفيش كل يوم نص يجي في عينك عاوز تنسى اللي بيسلمك خد بشرطة وخب حشيش خد بشرطة وخب حشيش الحقوا الأنبال معاهم مال وخربينها واحنا متنا خان وتاخدنا مال وعايشينها هعدم الإحساس كرهت الناس وأفعال سيد ابو ليلى اقسمنا لما تشوفنا تجري انت مفيشنا لكل احوال الرجولة سيد المجد يحذر منه عراك وبالنار جوه الطبية ممنوع تسوق هنا رجالة قلوبهم قاعدة البرنس احمد عاشور وطوله مش محتاج له مساعدة الاسلحة عندنا مرصوصة اوعى تفكر تيجي علينا صبري غازي ابو حلوصة راجل
مشرف كل مدينة، الناس أغلى من الكنوز، مش عاوزين من الدنيا مال، الرياسة جمعة عزوز، مش بيعدل الله